طريق. دينا الجباس خويا. صح. السلام عليكم. Ceinture sécurité. Oui. جباسه. جباس، نعم، مليح. ان شاء الله، ان شاء الله. حطهم في طريقنا ونكملوا بك. وين تكون وليدي؟ اهلا بكم مستمعينا في كل مكان. وين تكون وليدي؟ اهلا بكم مستمعينا في كل مكان، نرحب بكم في في البلاد هو. برنامجكم يسكن في البلاد. الأسبوعي بحث في فائدة العائلة. الدراري ولاو يروحوا هاك تشوف العرض وراه يروح طفل ويروح كذا ها. Oui داروا. أول صرخة من سيدة جاتنا اليوم وهي مقلقة بزاف على وليدها اللي خرج عنده يومين وما بان عليه حتى خبر. يومين هاك تشوف. اليوم جيتينا وراكي مقلقة بزاف على وليدك، كيفاش هي مواصفاته؟ اسمه منير، في عمره 13 سنة، جاي شعره شوية طويل ولابس مجة à carreaux حمراء، لابس سروال ازرق و basket كحلة. بغيت هكذا اللي شافو ولا يدير ولا ما باليش انا. هو هذا هو. بزاف بزاف عليه. منير عمره 13 سنة يعني شعره طويل شوية ولابس انت هو. مجة هو. carreaux. نديرو la police، نديرو la police. La police. نديرو la police. انت وليدي اسمع. كيفاش تهرب من داركم؟ انت وليدي علاه هربت؟ لاه هربت ولا داوك سرقوك ولا؟ إيه، هربت. لا هربت. شفت. لا هربت، واش درت؟ قول واش درت؟ يهدر، انطق. انطق انطق دوك نديرو la police. قبل ما يخرج. واش نقول لك يا مدام، الصيغة هو صح كي جا خارج من الدار ما على باليش انا، الصيغة والذهب داهم معاه. السرقة. حتى كي خرج باش عرفت بلي ما صبتش الصياغة والذهب اللي في الدار، بصح معليش ربي يسمح انا. ياو pas panique ياو. نديرو la police. هاي لا لا c'est la police. وانا نديك وليدي راك سارق ذهب وليدي. سرق ذهب وليدي. انا قلت نديك الاذاعة ولا نديك لامك، راك اذا سرق ذهب اخوي. لا لا. لا لا. لا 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 لا، نديك نديوها يا خو يا خو يا خو يا خو يا خو. الابن ديري عمي، دار ديري. غلطة ولكن غالية. هي تقول غالية، بلي نعم. معليش انا بصح لا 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 لا. دل على الخير كفاعل. قول هذا واش سرقت ذهب ولا؟ ورا الذهب الاخر. وانت صاحبي. انت صاحبي، اسمع شوف وليدي، ندي السيد للجباس ومن بعد انت نحطك ثم برك، نحطك هكذا قريب برك البلاد والله يسهل. لا لا، لازم الذهب يولي لدارهم والطفل يولي لدارهم عن طريق la police. لا لا، ما تخليش، ما كانش من هذه، تحطنيش في الجباس. الطفل سارق سارق وهارب من دارهم. سارق. اي والله كيما نقول لك. بصح يا والله مليح دابا انا ما عنديش صبر. لا لا، الصوارد ربي يعوضك في حاجة اخرى ما اكثر منها. كدي انت هذو. لا لا، ما نديش انا، نديهم لما la police. نزيد لك واحدة. لا لا، نديهم la police. انا وليدي دوك تحطك déjà هبط هبط هبط. استنى استنى، ما تهبطش، استنى، ارواح ارواح، ما تهبطش، ارواح ارواح ارواح، ما تهبطش. روح هبط. اسمع، يروح la police. اه. لازم يروح لا la police. هبط انت اخويا. اهبط انت. لا انا ما نهبطش. والله غير تهبط له. هبط سيدي تاكسي اهو. لا على بالي بلي تاكسي، بصح لازم المهم تروح la police. ما نديهش أنا. حطني في الجباس انا على روحك. يا ما نديهش، ما نديهش اسيدي. هبط محمد يا سيدي اخي تاكسي. لا لا خويا، ما كانش منها، لازم نديهم la police و la police يعيطوا لوالديه ويقلبوا الذهب ويولي الطفل يكمل قرايته. هضر فمك ما تلحش. شوف اصلا نتفاهموا على حاجة برك. voilà. نديوها la police وما نهضروش عليها. لا بصح والديه وعلى بالهم بالذهب. هبط وليدي هبط، وانا يهبط وخلاص. شنو من تقول la police؟ هاي la police، ها من الجدارميه. يا ما نديش la police يا سيدي. ها من الجدارميه. يا ما نديش. نديو la police. لا لا الذهب يولي لماليه. لا لا سي تروح la police. ما نروحش. لا لا تروح la police. لا ما نهبطش، تروح la police. نهبط كي نروحوا la police. نضربك. ما اضرب. نضربك. اضرب معليش. قول له اسمع، قول له يعطيك الواجب. ال portable اللي كان هنا ورا. ها؟ ورا ال portable اللي كان هنا. خلي ال portable هنا ما شفتوش ولا؟ ونخرج شو بعد؟ ما تخلي حتى واحد وانت هنا. نسينا ال portable كان هكذا برك بسرعة. شنو جا واحد عطيتو له؟ عيط عيط والله ماني ناسي. Pas de panique. شفنا l'affaire يا عمو. انت راك معايا سر انا ولا اقسم بالله من سبحان الله. واش بيك؟ يا خويا يا اخي ما خرجتش، يا ما خرجت والله ما خرجت، portable هنا يسوى قد يسوى ال portable تاعك؟ 6 ملايين يا محمد. لا واش بيه؟ 6 ملايين واحد خرجنا ب 6 ملايين والله زعما. ايوا رحت نهضر في التليفون وليت ما لقيتش portable، راه portable. سبحان الله والله ما زيت voilà jeune homme، راك ماكش خارج منها، شوف ماكش خارج منها حتى نجيب ال portable. لا قسما بالله ما هزيت. كيفاه؟ والله ما هزيت. انت كان هزيت والله ما هزيتوش، ولا هذيك ال portable كان هنا تجيبه مسموم ولا من الارض. قسما بالله قسما بالله قسما بالله ما شفتو خلاص والله. راح للدار والله اللي هو ربي ما شفته. ما خرجتش منها قاعد هنا نستنى باش نزيد. والله هذا التليفون اللي راك تحكي عليه اقسم بالله ما شفتو. لا دوك تجيب ال portable ما تجيبش portable، تجيب سواردو ما تجيبش سواردو، هاك على بالك. واش على بالك؟ نمشيو هاك على بالك. نعيط لهم ما نعيط لهمش ولا يا اخي تسرق portable تاع 6 ملايين ما نعيط لهمش ولا يا اخي راك لاباس راسك. لا روح. واش هدي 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 روح. كيف نهدي روحي؟ انت تدير portable تاع 6 ملايين. اسمع اسمع والله راك تظلم فيا. كيف نظلم فيك؟ اسمع يا pas de panique. شوف عبد الرزاق. عبد الرزاق قال لي زيد التليفون ولا واش كان انا والله كان انا عارفه اخويا حبيبي. اروح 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 اختك من عبد الرزاق اروح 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 معايا. اسمع عبد الرزاق واش فهمو غير روحو. اسمع عبد الرزاق عبد الرزاق هضر معاه قسما بالله عبد الرزاق الحانوت. معليش هضر معاه. انا نقول لك اكلم في روحك برك. سبحان الله يا اخي ما عتبتش الحانوت انا ما خرجتش. عتبت الحانوت والله ما عتبتش الحانوت ورا portable راني نهضر. والله غير سبحان الله. اسمع تقولي لا لا يا اخي قدامه التليفون تاعك هذا والله اللي هو عبد الرزاق ما شفتوش تليفون ما شفتوش اصلا والله. انا دقيقة بغيت نهضر معاك تاع الصح. لا لا بصح راح نعيط لخويا. اسمع ما تعيطش. اسمع عبد الرزاق راهي مكتوب غير روحو اخويا. راك شاركت الكاميرا من قبل. يا pas de panique. كاميرا. روح ال centre تاع منيا. ال centre تاع منيا. شحال افكار. اسمح لي. انا اسمح لي. شنو ندير؟ ويك. لا كما حاب يخرج يدور. ربيا. واش؟ ايه. وين نجي من قدام؟ السلام عليكم. السلام عليكم. ربي هنا راك قاعد الشمس، ولا راك خرجت الشمس؟ من الدار هذا. ليه؟ انا والمدام تاعك. وش هو؟ انا والمدام تاعي مرتك. واش بها؟ انت بار باين زمانها وليت خرجت قلت لك قلت خرجت جيت فوق من هذيك ما طلع لك الضوء. عاود هذاك. والله غادي واش كاين واش كاين واش كاين انت وخويا هذا؟ ما سمعتوش ما سمعتوش مانيش ما ريبونديتلكش. واش كاين؟ بويا راني لقيتو يدور في الشمس هكذا يعني علاه. Yo, pas de panique, yo. انت وبيلا تقلب لكم ما قلبتلهاش برك خليها. لا ما هيش شوار جيت شوار ديال ماشي عطيت لها شوار نحيت منهم. لكن لا تنحي منهم اعطيهم لي المولين ما تنحيش منهم. انت نحيت منهم الضيوف. نحيت منهم مش حقهم. انا مش حقهم يا اخي. شوار شوار حقك واش تقول لي نص ومن بعد تقول لي اسقش وروح وخرج روح من هنا. ما كانش معاها العقل ولا معاها لا معليش بلاتي يحسب بالعقل بالعقل. واعرة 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 وخلط فيها وبغيت ما ندير لك فهمت بي ولا اخي؟ تعرفها واعرة، تعرفها راسها خشين، تعرفها كيف تدي الشوار مش واعرة. الله يسهل. مش واعرة كيف تدي الشوار تاع قال. تصور تكون عطيتهم لها البارح وكل وخلاص. لا تعطيهم لها كل شيء ديما يا اخي مالك دائما تعطيهم لها كل تعطيهم لها كل. ما ندير بهم انا. ما عندي ما ندير بهم، وهذا المرة حقيت ندي.